بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية. درسنا اليوم في الصف. مثلا الحمد لله بفضل الله وعونه فرغنا من حوارات التعارف بفضل الله وعونه، ثم بعد ذلك درسنا حول الضمائر، وأيضا حول الاستفهام، وأيضا حول الأسماء الإشارة، وأيضا حول المدرسة، وأيضا حول التعارف بالتفصيل. الآن نحن نتوجه إلى الحوار مثلا الذي يجري كثيرا بيننا وبين الطلاب وبين المعلمين، وخاصة في المدارس الدينية والحكومية، حوار بين الطلاب عن القراءة. مثلا الطلاب حينما يتحاورون فيما بينهم ويتكلمون، وخاصة هم يتكلمون حول القراءة وحول الدرس وحول الموضوع، كيف يمكن لهم أن يختاروا كلمة موجزة مفيدة، وأيضا تعابير رائعة. اليوم الحمد لله بفضل الله وعونه ندرس هذا. هذه الدورة تجري تحت أشراف أكاديمية الجوهري بفضل الله وعونه. نحن نجتهد طول السنة لنشر اللغة العربية في بلدنا وفي دولتنا وفي الدنيا، وخاصة وهذه الحركة التي بدأت تحريك التعريب. نحن لهذه التحريك نجتهد ليل نهار كي ننشر هذه اللغة في مجتمعاتنا وفي بلدنا وفي دولتنا، وخاصة وأن يكون هذه اللغة منشورا لنا، لأن هذه اللغة لغة الإسلام ولغة أهل الجنة ولغة القرآن، وتعليم هذه اللغة أيضا عبادة وأيضا فضيلة، لأن دين مثلا القرآن والحديث أنت لا تستطيع أن تفهم كاملا كما هو حقه إلا بالعربية. فلهذا نحن نجتهد حول هذا المجال، ونعقد في أوقات مختلفة دورة لتعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها. أنا ألتمس من حضرتكم ألا تنسوني من صالح دعائكم، وأن تجتهدوا كثيرا في هذا المجال وتساعدوننا في نشريات اللغة العربية في مجتمعاتنا وفي بلدنا وفي دولتنا وفي الدنيا. هذا الحوار حوار بين الطلاب عن القراءة، قرأت کے حوالے سے، پڑھائی کے حوالے سے طلباء کے درمیان حوار. تعال كي نقرأ معنا، أو تعال كي نقرأ معنا، آؤ تاکہ ہم پڑھ لیں ایک ساتھ. تعال كي نقرأ معا، آئیے تاکہ ہم ایک ساتھ پڑھیں. تعال كي نقرأ معا، کئی کے بعد ان مقدر ہے، اس لیے نقرأ اس کے اوپر جو ہے وہ مفتوح، یعنی حالت نصبی میں ہے، یعنی فعل مضارع کے آخر میں نصب ہے. كي ان نقرأ معا. اسی طرح تعال یہ اس میں فعل ہے بمعنی فعل امر. ہلم، یعنی ہلم الیہ یا اقترب، كي نقرأ معا تاکہ ایک ساتھ پڑھیں. قرأ یقرأ. دعنی اقرأ وحدی، چھوڑیں مجھے تاکہ میں اکیلا پڑھوں. وحدی اکیلا،
مثلا دعنی اذهب وحدی، چھوڑے میں تاکہ اکیلا جاؤں. دعنی آکل وحدی، دعنی اسافر وحدی. یا اسی طرح وحیدن آتا ہے کہ دعنی اقرأ وحیدن، چھوڑیں مجھے تاکہ میں تنہا اکیلا. اکیلے کو وحدی بھی کہتے ہیں، وحیدن بھی کہتے ہیں. تعال ما لک بخیلا، آؤ کیا ہو گیا بخیل آدمی، کنجوس، کیا ہو گیا آپ کو؟ بخیلا یعنی اے بخیل. طیب موافق. هل فهمت جميع الكلمات؟ طيب يعني نعم، وافقك هو موافق. هل فهمت جميع الكلمات؟ فهم يفهم بمعنى سمجھنا. هل فهمت جميع الكلمات؟ مثلا الشيخ درس ثم بعد ذلك ويسأل هذا هل فهمت جميع الكلمات؟ نعم فهمت بعضها وأنت، جی ہاں میں خوب بات سمجھا، اور آپ؟ وللمؤنث هل فهمت جميع الكلمات؟ نعم فهمت بعضها وأنت، فهمت بعض الكلمات. وأنت أي هل فهمت جميع الكلمات؟ الحمد لله فهمت جميع الكلمات. الحمد لله فهمت، فهم يفهم فهما. اقرأ أولا ثم أنا أقرأ، أي اقرأ أنت أولا ثم أنا أقرأ بعد قراءتك. بل نقرأ معا، نقرأ معا بلکہ ہم ایک ساتھ پڑھیں. اقرأي اولا ثم انا اقرأ، بل نقرأ معا. انا اسأل وانت تجيب، میں سوال کروں گا آپ جواب دیں گے. انا اسأل وانت تجيبين، وللمؤنث، مؤنث کے لیے انا اسأل وانت تجيبين. هل تجيد القراءة؟ هل تجيد القراءة؟ کیا آپ اچھی طرح قراءت کرتے ہیں؟ هل تجيد القراءة یعنی هل تحسن القراءة، یعنی اجاد يجيد إجادة، فمعنى أتى بالجيد من القول، يعني أتى بالجيد من العمل، أصاب وأحسن. مثلا أنت تقول هو يجيد اللغات هو يجيد اللغة، يعني مثلا هو يجيد اللغة العربية، هو يجيد اللغة العربية أي يتقنها، يستطيع أن يتكلم بطلاقة لسانه. أيضا يقال أجاده النقد، يعني أعطاه نقودا جيدا. هل تجيد القراءة؟ هل تحسن القراءة؟ نعم أجيد القراءة. وأنت؟ هل تجيدين القراءة للمؤنث؟ نعم أجيد القراءة. وأنت؟ بصراحة قراءتي ضعيف. بصراحة أي لو مثلا بصراحة، صراحت کے ساتھ، بصراحة مثلا لو صرحت، لو تكلمت بوضوح لا أستطيع، مثلا قراءتي ضعيفة، قراءتي ضعيفة. صراحة قراءتي ضعيفة، وضاحت کے ساتھ اگر میں بتاؤں تو بصراحة قراءتي ضعيفة. صرح يصرح من باب کرم یکرم. صراحة مصدر معنى بوضوح، أي لو أخبرك بوضوح قراءتي ضعيفة، قراءتي ضعيفة. اقرأ بالتهجي وأنا أساعدك. تهجى يتهجى تهجيا معناه أي مثلا التهجي يقال في العربية مثلا ألف باء وتاء، ما تتركب منها الألفاظ يقال لها التهجي. مثلا كلمة، وهذه الكلمة مركب يعني متركب من كاف لام ميم تاء، يقال لها كاف لام ميم تاء التهجي. وأيضا التهجي مثلا الإنسان ينطق حرفا وحرفا يقال له فلان يتهجى. وأيضا يعني تهجي القرآن، تهجي القرآن مثلا تلاه متوقفا عند حروفه ليتعرفها. مثلا الإنسان يتوقف مثلا ثم بعد على ذلك حاء ثم بعد ذلك ميم دال ليتعرفها عندما يبدأ القراءة في بداية تعليم القرآن
الإنسان يدرس ويتعلم بالتهجي وأنا أساعدك. طيب أنا أقرأ وأنت تبين المعاني، أنا أقرأ وأنت تبين المعاني، يعني توضح المعاني. اتفقنا فلنبدأ إذن، أم متفقون؟ اتفقنا على هذا الأمر، يعني فلنبدأ إذن، فلنبدأ إذن. چلے اب ہم شروع کریں. اتفق يتفق اتفاقا بمعناه يعني وافقه على رأي ولم يختلف معه يقال له اتفق. مثلا اتفق الخصمان وأيضا توافقا واتفقا. وأيضا نحن نستعمل في هذه الأيام اتفقت الدول على معاهدة احترام حقوق الإنسان، یعنی انسانی حقوق کے احترام پر جو ہے وہ تمام ملک جو ہے وہ متفق ہو گئے. الحوار الثاني أسئلة وأجوبة عن القراءة. عفوا ما معنى هذه الكلمة؟ اس کلمے کے کیا معنی ہے؟ عذرا لا أعرفها ولا أدري، أنا لا أعرف. ما ترجمة هذه العبارة؟ اس عبارت کا ترجمہ کیا ہے؟ ما ترجمة هذه العبارة، اس عبارت کا ترجمہ کیا ہے؟ يبدو لي أن ترجمتها صعبة، یعنی مجھے لگتا ہے کہ اس کا ترجمہ بہت زیادہ مشکل ہے. ترجمہ یترجم ترجمة معناه أي نقله من لغة إلى أخرى، أو أيضا ترجم الكلام معناه بينه وأوضحه يقال أي ترجمه. وكثيرا ما نحن نستعمل هذا نقل الكلام من لغة إلى أخرى. مثلا ترجم بالعربية أي ترجم بلغة العربية، وأيضا ترجم بالأردية. هل سألت المدرس عن معنى هذه العبارة؟ نعم سألته فأجابني لكنني نسيته، میں نے پوچھا لیکن انہوں نے جواب دیا میں بھول گیا. من يقرأ العبارة؟ من مستعد لقراءة العبارة؟ مثلا الأستاذ يأتي بالصف ويقول من يقرأ العبارة؟ من مستعد لقراءة العبارة؟ من مستعد؟ كون تيار. أنا أقرأ يا أستاذ، أنا مستعد لقراءة العبارة. أم مثلا أنا أقرأ العبارة ولا أستطيع ولا أمنح ولا أجيز آخر أن يقرأ العبارة، بل أنا مستعد لقراءة العبارة. في أي صفحة درسنا؟ في أي صفحة، صفحة مؤنث، أي صفحة درسنا، کون سی صفحے میں ہمارے سبق ہیں؟ درسنا في الصفحة الثانية، درسنا في الصفحة الثانية. ما عنوان موضوع اليوم؟ آج کے موضوع کا عنوان کیا ہے؟ والله لا أدري يا أخي. هل تجيد القراءة؟ نعم أجيدها تماما والحمد لله. أم للأسف لا، میں صحیح کی قرأت نہیں کر سکتا. عفوا كيف تقرأ هذه الكلمة؟ معاف کیجیے گا یہ کلمات کیسے پڑھیں گے؟ کیف تقرأ، کیسے پڑھتے ہیں آپ اس کلمے کو؟ یا کیف تقرأ هذه الكلمة، اس کلمے کو کیسے پڑھا جائے گا؟ هذه سهلة يا أخي ما لك لا تعرف قراءتها. یہ تو بہت آسان ہے، آپ کیسے نہیں جانتے؟ هذه سهلة يا أختي ما لك لا تعرفين قراءتها. أين وصلنا في القراءة؟ قراءت میں ہم کہاں پہنچے؟ إلى هذه الفقرة، اس فقرے تک. أيمكنك أن تسترسل في القراءة؟ استرسال مثلا اس کو معنی کہ القراءة بالطويل يقال له استرسل، یعنی مثلا القراءة بالتهجي، القراءة بالاسترسال معناه یعنی تدلى اتسع وانبسط، یعنی استرسل کھینچ کے پڑھنا اور ذرا کھلا کھلا کر کے، یعنی ایک ایک لفظ کو وضاحت کے ساتھ پڑھنے کو استرسال کہتے ہیں. لا أقوى على الاسترسال. إذن اقرأ يعني بالتهجي. أيمكنك أن تسترسل في القراءة؟ بلکہ استرسل اس کا معنی ہے استرسل یسترسل استرسال، یعنی رواں کے ساتھ پڑھنا، روانگی کے ساتھ کسی چیز کو پڑھنے کو کہتے ہیں استرسال. لا أقوى على الاسترسال. إذن اقرأ بالتهجي، پھر آپ تہجی کے ساتھ اس کو پڑھ لیں.